الذين يملكون الجيوش والصواريخ، والذين يصعدون كل حين على المريخ، هل فيك نخوة أيها الملك العظيم أن تنتقم لأعراض المسلمات وأنت كما يقال ابن الرسول صلى الله عليه وسلم؟ وأنت يا ابن سلمان يا حامي الحرمين عندك ملايين من الخلق، تستطيع أن تجيش الملايين، فهل تنتقم لتعرية المسلمات وأنت من أهل السنة والجماعة؟ ولا يتاجر عملاؤك إلا في هذه البضاعة، بضاعة السنة والجماعة. ليس لكم من عمل، نسيتم الإسلام والمسلمين. هذا من أهل السنة والجماعة وهذا ليس من أهل السنة والجماعة. هل فيك نخوة أن تنتقم لأعراض المسلمين وأنت قائد ملة التوحيد؟ يهتدي الناس إليك من كل فج بعيد. لا، إن ابن سلمان منشغل في مغنية أسترالية جاء بها الأسبوع الماضي فطلبت من الله السجود بين يديها. هؤلاء من حزب الشيطان، هؤلاء كلهم ينتمون إلى نتنياهو، كلهم من أب وأم واحدة، ليس لهم علاقة بالإسلام ولا بالدين، وكل كلام غير هذا يقال فهو كلام جوعى من مشايخ يسمون علماء وهم عملاء، يدافعون عن حصون واهية وعن قلوب لاهية وعن عقول ساهية، يدافعون عنها باطلا وزورا ويزعمون أنهم على شيء وأنهم أهل التوحيد.